يطل علينا كبير هبادين التحليل في الدوري المصري الكابتن رضا عبد العال. انت متخيل الفيلسوف رضا عبد العال بيقول على مروان عطيه؟ بيقول لك ان مروان عطيه لاعب عادي جدا ومبوظ اداء النادي الاهلي وبيفسد هجمات النادي الاهلي. مروان عطيه اللي خد افضل لاعب في الجوله 27 اسوأ لاعب في النادي الاهلي من وجهه نظر مين؟ الفيلسوف رضا عبد العال، واللي بيطلع يحلل الماتشات من غير ما يتفرج على المباراه اصلا. الكابتن رضا عبد العال بيعمل كده، بقى مروان عطيه اللي يعتبر من افضل لاعيبه النادي الاهلي وافضل ديفندر في مصر وفي افريقيا اسوأ لاعب في النادي الاهلي او لاعب عادي في النادي الاهلي ومبوظ اداء النادي الاهلي. مروان عطيه صاحب الحركه الخفيه واللمسات السحريه والمرونه العاليه واداء مروان عطيه، لان كلكم بتتفرجوا على ماتشات النادي الاهلي واكيد عارفين مستوى كل لاعب وخصوصا مروان عطيه، وزي ما انت شايف كده ابداع 27 متفوق على كل لاعيبه الدوري المصري. يعني نقنعك ازاي يا عم الفيلسوف رضا اينشتاين التحليل المصري ان مروان عطيه يعتبر من افضل اللعيبه في النادي الاهلي وافضل ديفندر في افريقيا؟ طبعا في الاول وفي الاخر رايك ما يهمناش في حاجه، لان كلنا عارفين ان انت هباد وبتهبد ومالكش في التحليل وبتطلع تقول اي كلمتين علشان تثير جدل. سيبك بقى دلوقتي من فيلسوف الكره المصريه الاسطى رضا علي مصطفى شلبي بعد ما عمل اسيست لابراهيم نضاي في كاس العالم للانديه امام طلائع الجيش المصري في الدقيقه 92. بيقول لك ان الزمالك نمبر 1 وكأن ما حدش معرفه من زمايله ان الزمالك طالع بموسم صفر، الزمالك في المركز الرابع. ده اكبر دليل ان مصطفى شلبي عنده حرقان من النادي الاهلي وجمهور النادي الاهلي، لانه فشل ان هو يلعب في النادي الاهلي، واصلا ده لاعب لا يصلح ان هو يلعب في النادي الاهلي.